وسلاحه كان الرصاص كلامه، وهوى معانقة العدو رجولة، والموت دون العرض كان غرامة. وأبوه قال: رأيته وعرفته في الموت إذ كانت عليه علامة، لا يرتضي أبدا يصاب بظهره، في غير رأسه لا يموت أسامة. نعم. أحسن الله لكم جميعا. إذن إلى المسك الأولي من الشعراء أسعد حميد المطيري، نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. أموتا من بعدهم يروح شلون بيه، على الأول سفرهم طفت عيني بصورهم، دعيت الله يردهم ويردوني لي، مشوا عني اللي أحبهم عصر قلبي بدرهم، أموتا من بعدهم. علم طه النبي ما حد وصل ليه، مخصوص العلم ظل بيه من الله، كان النبي راعي وافقر الناس، وعلي ربنا جليل بحبه صلى الله. صل على محمد وآل محمد. الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت تدري بموتك لما مشيت، والرصاصة الحارة تلقيتها. انت تدري بموتك لما مشيت، والرصاصة الحارة تلقيتها، بس قبل لا تلتحق كان الكلام ويا ربعك وفخر وصيت. انت تدري بموتك لما مشيت، والرصاصة الحارة تلقيتها، بس قبل لا تلتحق كان الكلام ويا ربعك والعزم وصيت. راح ارد براس تاريخ العراق، القهوة من تنشرب يكبر صيته. راح ارد براس تاريخ العراق، القهوة من تنشرب يكبر صيته، والسواتر رادت تصلب حماك، والسواتر رادت تصلب حماك، وانت من دمك قمت وضيته. والسواتر رادت تصلب حماك، وانت من دمك قمت وضيته. كشخة التابوت لو رد بشهيد، كشخة التابوت لو رد بشهيد، صورتك عز وفخر خليتها. بعدك بعمر الورد بس التحيد، تبقى بيدك بالحرب بتشيك. بعدك بعمر الورد بس التحيد، تبقى بيدك بالحرب بتشيك. جرة انفاسك فشك وانت ابن ابوك، جرة انفاسك فشك وانت ابن ابوك، كلمتك مثل الجمر دفيت، كلمتك وحده وقلت لازم اموت لاجل ديني وما خفت سويت. كلمتك وحده وقلت لازم اموت لاجل ديني وما خفت سويت. من شفت قاعد تناديك وتصيح، طلعت روحك فلا ضميت. من شفت قاعد تناديك وتصيح، طلعت روحك فلا ضميت. الشهادة تدور المايع نراسه، وانت هيك ونام صاير فيت. الشهادة تدور المايع نراس، وانت هيك ونام صاير فيت. تبقى مهر اعلانها الساتر يصير، اللي يعوف الساتر يقدر تفلته. تبقى مهر اعلانها الساتر يصير، اللي يعوف الساتر يقدر تفقده. وكان سامع للحرب مترهب حيل، والمناية بشوك هي تنخته. انت بيك ملوحة من هور الجنوب، مبين الخيال ترهب فزعته. قال هذا ابن اللي يسمونه الخبيث، الحيرة ذيك الدول يا شجرته. قالها هذا ابن اللي يسمونه الخبيث، الحيرة ذيك الدول يا شجرته. وقالها راح انا سمعنك كلام وسلطنت ذيك المناية وسمعته، وهوس وسمعها هوسه وبيها زود، وما تخاذ اليوم هوس هوسه. انا ابن المادن نقهانه بالراس مخلي وسام. امرأة عراقية فقدت زوجها في الحروب العراقية السابقة، فكان لها ولد وأخت له، وكان الولد جنديا عراقيا باسلا، وفي تحرير أحد مناطق العراق المنكوبة استشهد. فسمعت بذلك الخبر المشؤوم، فكانت لا حول ولا قوة لها سوى الدموع والاعتراف. أمك خلافك نحيلة وروح أبوك تفرهدا من ريحة كل ضحكاتها. أمك ما خيبت ظنها الكلام، انكسرت ظنها الكلام، انكسرت فرقات كل شيء. الدنيا ظلمة، هي ظلمة وفرعت وبتالي الليل، وش سوات الظلمة عن الشيطان؟ الدنيا ما شبعت خذت مني أبوك، بهانة الدنيا أثر طقات. وهاي خيتك ما ملهوفة حيل ضامة جيتك كل شباب. يا ابن طحت ايش قليت؟ ايش قليت؟ ما فكرت، ما قلت امي شنو خشماتها، ما قلت يا هو يا خيت خلاف غاد، يا هو يمسح من بعد دمعات. هو بس انت الي، بس انت الي حيل وهواي، وانت لديك الشهادات. عود محسبه، ايه محسبه عنك وشوف تشوف ايديا بحنتك صفقات. تالي حسابه طلع مظلوم وشاف اشوف ايديا على الوجه لا ما واقعد بعتبة الباب النوخة حيل وتهدي وروحك توصل ويا ربعك ابد ما فيها قصور، الذكرى كل ما تحل قعدات. فلان عم امه وفزع قاتل شريك، تبقى بيته وسولف الشيلات. صح كلام الضيم ومروره بلا هاي، بس مضايف نصرخت دلاتها. هاي ام الواحد ودكايه غاد، وكسر شو العداوات، وكسر شو العداوات. رحيل الخفت منه يحين ويحان، وداعي الخفت منه يحين ويحان.